السلام عليكم. بالصدفة اليوم عند واحد الصديق طلبوا مني نصاوب لهم واحد الطويجين. اجيو تشوفوا معايا، تبارك الله كي طالع saumon بال crevettes، شي حاجة ولا اروع. لا طالع طويجين ياك اخي، طالع طويجين تبارك الله تيشي. اول حاجة بسم الله غادي نشدو الطاجين وغادي نزيدو عليه الزويته، من الافضل الا كانت بلديه. البصله غادي نشدها وغادي نقطعها بشكل rondelles، والمطيشه غادي نحيدوا لها القشرة ديالها وغنقطعوا لها بشكل rondelles كذلك. وكما تلاحظون فاش البصيله هكا غادي تبدا تقلى وغتبدا تهبط وترطاب واحد الشي شوية، وضروري من هذه المرحلة هذه غادي نزيدوا البطاطا حتى هي مقطعه بشكل دائري. هاد الطريقة هذه اللي غنعطيكم راها ديال الزوفريه، وغتشوفوا معنا كيجي فيه واحد المذاق ولا اروع، و surtout دغيا كيطيب هاد الطاجين هذا. شرموله ما غنديروهاش، غتشوفوا معنا كلشي غنلوحوه مع هاد الطاجين هذا، وخفن زربن جربوه راه غادي يعجبكم، جا vraiment ممتاز. الملحة، الابزار كما قلت لكم، شرموله كلشي غيتلاح بحال غنديروا شي دويزه هكا باللحم، غير هو طاجين ديال السمك، انه السمك. كما شفتوا معنا درنا الملحة، الابزار، التحميره، الخرقوم البلدي، وما نساوش الكمون. وكما تعلمون الكمون مع الحوت راه ضروري ومؤكد. غنحرك هادشي واحد الشي شوية. الصديق راه كان عنده الزعفران شعره، زدنا واحد الشي شوية حتى هو، كيعطي المذاق. غادي نديرو مع شوية ديال المي هكا ونخليه غير واحد 2 دقائق، وغادي نضيفو على هاد الطويجين هذا. في هاد المرحلة هادي النار تكون مهيله، ونخلي هاد البطيطه هادي مع هاد البصيله والمطيشه هكا تبقبق واحد 15 دقيقة على الاقل. غادي نسد عليها، وقبل ما نسد عليها غنزيد الفلفله، وحتى هي راه مقطعه بشكل دائري. وكما قلت لكم 15 دقيقة النار مهيله، نخليو ديك البطيطه طيب واحد نص طيبة ترطاب قبل ما غنزيدو الحوت. كي جاك داك الشيء؟ ها ناضي. هرنا دابا السمك، الحوت ديالنا هو هذا، سمك السلمون le saumon، كيجي ولا اروع في الطاجين، تيجي vraiment خطير، كيبقى طري وكيبقى وتيعطي البنه بنين بزاف. غنقطعوه بشكل pavé، كما كتشوفوا معنا هكا، وغادي نضيفوا على هذا الطويجين هذا. القزبر والمعدنوس، ومن الافضل الا كانوا هكا frais. وغادي نزيد les crevettes، من الفوق. الا كان الحامض متوفر نقطعو بشكل rondelles ونزيدو حتى هو، وزيكزاك نتاع الزويته بلديه. وغادي نسد على هاد الطويجين هذا وغنصبر عليه واحد 10 دقائق، النار مهيله. دازت 10 ديال الدقائق، غادي نحل دابا على الطويجين وغنبدا نسقي داك ال saumon هكا من الفوق وندوقو، الملحة والابزار. الا كان ناقص مليحة نزيدوه مليحة ونخليه تينشف. وكما شفتوا معنا الوصفة ديال اليوم عطيتكم طاجين باسهل طريقه، ما صاوبنا لا شرموله ما كاين لا كلشي، لحناه في الطاجين يدو في يدخوه، شي تيبنن شي وشي تيعطي المذاق لشي. جا vraiment ممتاز بهذه الطريقة وسهلة كما شفتوا. Le saumon كيجي طري، la sauce كتجي بنينه. تهلاو يا ودوزو بخير، يا السلام عليكم.